تاني جينا راجعين حقكم 10 وما جينا بدأنا جات معنا هبة الله صلاح الدين. كيف يا هبة؟ إن شاء الله كويسة. سعيدين صراحة على الدي ان اي فين انت تنضم لنا و دي عطور. اول حاجة نضيفك نديك حلاوة نعناع، تفضلي. تسلمي والله. نسمع منك يعني متين بديت المهنة دي؟ دي مهنة جميلة والله ما شاء الله. والله هي في الحقيقة كانت هواية أول. نعم. وبعد ذاك حبيت أطورها شوية يعني، وكانت في محيط الصحبات والأقارب وكده. وبعد ذاك شوية شوية بديت يعني، ما تميت سنة لسه ما تميت سنة؟ ما شاء الله والله ماشي كويس. طيب بتعلمتيها بين أمك؟ بتشوفي ذول كبير كان بيعملها أو حاجة اكتسبتيها؟ أنا أصلا اتربيت في بيت حبوبة وقمت يعني وسط الحاجات دي وكده. فعندي خالتي الله يرحمها توفت، كانت دايما بتلفت نظري لأنه أنا أشوف يعني بيعملوا الحاجات كيف وكده. بس فعلا بديت ألاحظ يعني إنه بيعملوها كيف وكده. كان بتقول لي يعني شوفي عشان بكرة تعرفي. طيب لكن يبقى أنت طريقتك جديدة في الشغل ده، يعني أنت مدخلة عطور جديدة في الشغل زي ما اتفاهمت مع رضا اختي واتفاهمت معاك شايفاكم. صح. الطريقه اللي انت تتعاملي بها جديده، نفهم منك لو تسمحي. كان لازم اغير الطريقه الناس المحتاجين عليها. أيوة. على اساس الجيل اختلف. صحيح. الحاجات البيزك الناس المتعوده عليها اللي هي الضفره والصندل والمحلب والحاجات دي اغلب الناس بيقولوا ما بيحبوها، فكان لازم اكسر الحاجه دي بعطور باريسيه او بفكره جديده يعني. طيب وين العطر الباريسي هنا اللي بيدخليه هو اللي هو ده؟ في دخلت هنا فيرزاتشي. اجيب لك ده تفضلي. فيرزاتشي عطر معروف طبعا، اغلب الشباب بيحبوه، فحبيت ادخله على خمره الضفره ما شاء الله. يدي ريحه مختلفه يعني، احتفظ بالتراث بتاعنا بس بفكره جديده يعني. أيوة. اطور تطور الحاجات. حابه من كده نشمها نشوف كلامك ده، لانه لو لقينا ما ياهو عندنا كشف الحله. يا سلام جميله شديد والله ما شاء الله تبارك الله. ودي تاني نسمع منك. برضه في دي جادور دايره دي دي الخمره البيضاء. أيوة. اللي هي خمرتنا بتاعت المسك العاديه. كل الناس طبعا بيعرفوها، خمره بسيطه، بس حبيت برضو اغير الفكره بتاعتها بفكره تناسب شابات الزمن. اضفت لها شنو؟ اضفت لها مسك انواع ثانيه يعني. ما غيرت المفهوم بتاعها. ايوه ثابته نفس المفهوم، بس جبت مسك انواع ثانيه اضفتها عليها. ممكن تشوفيها برضو. ايوه بشوفها ليه يا اختي. ما اخليك كده. دي خمره الصندل العاديه. جميل. ودي الضفرة يعني، ده احتفاظ بالتراث ما بتغير فيه حاجة. القزازة ذاتها حلوة. لازم طريقة عرضك للحاجات لازم القزازة تحت سوري تكون شفافة عشان تحكس الحاجة جواها. نعم. يعني لازم الزول يشوف الحاجة جوا القزازة تحت الخمرة في شنو. أيوة. في قزاز حسه ملون في السوق كتير، بس أنا ما حبيت استخدمه لأنه ما بيحكس عشان تحسي إنه العين تاخد حقها. بالضبط لازم. طيب ديل الثاني؟ دي عطور زيتية. برضو الناس بتحب العطور الخليجية وبتحب العطور العربية. فده عود العنفر، ده مسك أبيض، ودي نورة. أيوة. في مجموعة باقية برضو للمجموعة دي. أيوة. حبيت أعمل سبراي على اساس العطر الزيت استخدامه. أيوة صعب شويه. بالضبط. فكسرتها برضو بنسبه معينه انها هي تحتفظ بالعطر الزيتي ونكهته، بس تكون اخف شويه. هسه ما عملت يعني دكان صغير في البيت بتجيبي حقن وحاجات بالضبط. عامله معمل صغير. يعني معمل صغير. أيوة. جميل. طيب ده أيوة. الحاجه ديل البخورات العاديه بتاعتنا اللي هو شاف. بخور بتاع شاف عادي. وده بخور بتاع عنفر. برضو العنفر ده اليومين العنفر برضو هو عود هندي بيجينا من الهند، بس دخلت عليه صندل الغرب برضو عنفر. في يعني بس اللي بيجي من الغرب مختلف من اللي بيجي من الهند. كل واحدة براو. كل واحد براو. غيرت الطريقة برضو انه استخدمت صندل وصندلية وضفرة على اساس يبقى نكهته نكهة سودانية. ده بخور عربي برضو، بخور بودرة. انت اي حاجه بتضعي فيها لمساتك الخاصه زي ده مزاج او ميك اب خاص؟ لازم يعني عشان الحاجه تكون بتشبه حاجاتي يعني. عندي حاجات بقت معروفه انه دي حاجه هبة الله.
اي انا ما بديت لي زمن طويل، لكن الحمد لله يعني دي ذاتها هبه من الله. الحاجتين ماشيه معاك ما شاء الله تبارك الله. دي خمره بتاع الضفره سبراي، برضو سهلتها انه الزول بدل يفتح الفتيل ويدخل يده ويتريح. عملتها سبراي. حسني حاجاتي كلها باسمك. اي نشوف ما جميله ما شاء الله، حلوه جدا. دي برضو بخاخات، برضو فكرتها مختلفة. حلوة كلها للبنات ده بخاخ بتاع دخان بالله، برضو اختصار للزمن، معاه الكريم بتاعه. كريم معه، ايوه صح، ريحته جميلة كده. طيب انت بتاخدي وقت كيف يعني، بتوازني بين حياتك والشغل ده كيف؟ والله أنا عاملة زمن محدد للشغل، يعني عندي زمن محدد باعتباره زي الدوام، على اساس ما يدخل زمن البيت في زمن الشغل. ما اعملك يعني الحاجه مقسمه الاوقات عشان اي بالضبط. طيب الحياه دي اختلفت معك يعني، مثلا قرايتك حاجاتك مختلفه عن شغلك ده، غيرتي مسار حياتك تماما. يعني انا قريت تقنيه معلومات. أيوة. ما عندها علاقه خالص بالمجال. تقنيه عطور عادي. اي بس انا حابه الفكره، والحاجه الواحد لما يحبها بيبدع فيها وبيلقى فيها فرصه. طيب اسعارك كيف؟ عشان احنا في ناس هنا في البيت بيشتروا ولا نشتري منك. اسعاري دي هي الحاجه بقى يعني زي ما نقول ماستر بيس، لانه يعني اسعاري دي في متناول الجميع. ايوه يعني لازم انت عارفه الحاجه لان ببساطتها ان كل الناس تقدر تشتري. بالضبط، يعني عامله كل المقاسات لكل الفئات، يعني اللي عنده بيشتري واللي ما عنده برضه بيشتري. ايوه كل الحاجات تمشي من البدايه من 50 ملي. 50 ملي دي اللي هو ده الفتيل ده 50 ملي ظريف ده. دي اصغر مقاس لحد 1000 ملي، كل زول حسب قدرته يعني، كل زول حسب الحاجه امكانيته اللي بيقدر يشتري بيها. جميله حاجاتك دي. بتتمني شنو يعني، بتتمني غير انه الحاجاتك دي تمشي وكده، بتحيي منو، بتقولي شنو يعني؟ احنا كده هسه على خواتيم لغانا، تتفضل تقولي العيدة. والله بتمنى انه العطور تصل لاي بيت، عشان بحب الناس تدعي لي يعني، بالذات في المناسبات وفي الاعياد. كنت دائما لما ده فرح، هو اصلا العطر فرح. ايوه بقول لهم دائما لما زول يشم حاجه مني حلوه يدعي لي دعوه حلوه يعني، يقول الله يحلي عليك. اسال الله يحلي عليك، حليت علينا الصباح دي بعطورك وحاجاتك. حي اسرتي. اهم زول امي، ربنا يخليها يا الله ان شاء الله يا وبيتنا الكبير سلم عليكم. وزوجي يعني ما قصر معي، يعني بدايتي كانت هو السبب فيها يعني. ايوه يعني انه ما هو اصلا وراء كل عظيم او لا كل عظيم رجل يعني لو لقت بتلقي الحاجات دي، ولا كل رجل عظيم امرأة بتلقي الحاجات. وكل الناس يعني وقفت معي ودعمتني، صحباتي واهلي والناس. دي ما فكره جميله وجديده لازم الناس تجي فيها. بالضبط، يعني في البدايه كانت صعبه جدا انك انت تصلي للمستوى ده، ما حاجه سهله. صح والله يعني اي حاجه في البدايه صعبه، لكن يعني بتمشي الحياه. لقيت معاناه كثير في البدايه، لكن الحمد لله يعني الواحد اسهل بتكسري قروش من الحياه دي، احترفي. والله المكسب في الكميه، انا بالنسبه لي المكسب في الكميه، وقبل الكميه اهم الدعوة. بالنسبه لي رضا الزبونه، انها تشيل الحاجه وتكون راضيه عنها، مش تشيلها وانا حشيل القروش وكده، لا حتربي زباين بها. بالضبط، ولانه الموضوع بالنسبه لي بقى هوايه يعني ما مكسب. فالمكسب يعني بالنسبه لي كيف انت توصل فكرتك او نفسك الخاص او عطرك الخاص. بالضبط. يا سلام، انت نحن كنا سعيدين بك يا هبه. تسلم يا الازله صعبه، ما قلت حتكون صعبه، ما صعبه. صعبه. انت شرفتيني شديد، ان شاء الله دايما عطرك فايح وعطرك فواح حاجاتك جميله وجديده وستايل جديد يعني. تاجر العطور الليله كنت معانا الصباح، واشهر تاجر عطور لاغنيه استاذ الكبير صلاح بن البادي. نهديها عليك، نهديها لكل الناس اللي بتحبك وبتحب عطرك، ندعي لك كمان ان شاء الله دايما طيبه وعطرك جميل وصحيح. تفضلي. شكرا. شرفتي الصباح. الله يشرفك. شكرا لك. تسلمي. شغلها بركه نسمعها معاك ان شاء الله دايما عطوركم جميله وفواحه وجميله ونسيمه حلوه. أكون تاجر عطور، أسرح وأدور بين الحيتان. عايز أكون تاجر عطور،
أسرح وأدور بين الحيتان عايز أكون تاجر عطور أسرح وأدور بين الحيتان علشان تجيني يا بدور تعطر لي المكان عشان افوح يوم فرحتي واغسل من النور والسرور يوم السرور لون فرحتي انا يا ريتني لو اعواد بخور عشان افوح يوم فرحتي انا واغسل من النور والسرور يوم السرور فرحتي أنا يا ريتني لو عطر اليمور يمسك يا خالد حنتي أنا يا ريتني لو عطر اليمور يمسك يا خالد حنتي ويا ريت لو عصفور خروف سجع النغم في جنتي الهنا وانا فرحان عشانك يا دلال كأنني مولود انا عاجبني لك يوم السرور يوم السرور يوم الهنا وانا فرحان عشانك يا دلال كأنني الموعود انا من قلبي غنيت الجمال دوبت روحي مع الغنى من قلبي غنيت الجمال دوبت روحي مع الغنى ومبروك عليك يا مسرور يا ستنا ويا بنتنا أكون تاجر عطور أسرح وأدور بين الحيتان عايز أكون تاجر عطور أسرح وأدور بين الحيتان عايز أكون تاجر عطور أسرح وأدور بين الحيتان علشان تجيني يا بدور والعطر إلي بي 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 ان اف ان اف اف ام قناة شكرا هبة الله للبخور والعطور، وإن شاء الله دائما يعني أيامكم كلها عطرة فواح وجميل. وبتلقى برضو النسب ناس بيقول لك والله فلان ده يعني نسيبنا، في
في نسوان كبار بيقول لك والله ما بناكل مع النسيب، يعني اصلا النسيب ده ما بناكل معه في صينيه واحده. في ناس بيحترموا النسب، في ناس يعني بيحصل انشقاق او مشاكل في النسب يعني تؤدي الى كوارث كامله. يعني يقول لك يعني دائما انت النسب ده تحرى فيه والدقه، يعني لانه فلان ده يعني ناسبته ليه وهل حصل وما حصل، مشاكل لاحقه لقدام. وبتفرح الناس شديد بالفال وبالفرحه بريحه العرس وبحياه العرس وبالنسب ذاته. يقول لك يعني حباب النسب وحباب النسيب، وبيحبوا النسوان الكبار النسيب الجياب. لك والله النسيب البخيل ده ولا حباب ولا في زول داير، يعني ما اصلا ما بدي حقه. يعني دائما الناس بتتكلم عن حاجاتك واللي انت بتقدر تقدمها لنسبتك، ويعني هي غير كده وغير كده، هي تعاشر وتوادد وتآلف وقدرة على انك انت تتعامل كويس جدا مع نسبتك، تقدر تكرمهم ويكرموك. النسب ده ما سهل. تلقى مشاكل في الحموات، يعني يقول لك الضره والعوينات، والله مشاكل النسيبه، والله عندنا مشاكل مع ام يعني راجل الراجل. يعني ليه؟ انت ام الراجل ده ما برضه عندها بنات، يعني انت لما تحسبها كده ما بتطلع صح. في ناس قعدوا مع نسابتهم طول العمر وكانوا مستورين، يعني سواء كان راجل او كان مرأة، يعني ممكن يسكنوا مع نسابتهم وما بتحصل مشكله. النفوس لو مطايبه اي حاجه سهله. كل الناس تريد انساب. البنيه حبابه دي واحده من الاغاني الجميله الغناها قرقوري، ولقت صدى كبير عند الناس. انساب ده النسب ده لانه دائما العبارات انا تكلمت عن انه الكوبليه الاول من الغنيه مهم، والعبارات ذاتها مهمه، يعني انك كيف تعملها ما ضروري، يعني لازم انت العباره تشبه الناس. العباره الاولى تقدر تحرك اذنيك وطريقتك وتقدر تحب الغنيه وتقدر تنجذب لها. كل الناس تريد السابة نسمع. انا ساعات تسمعي معنا هبه انت لسه في رحله عطورك وبخورك. تسلمي. الله يبارك فيك. تسلمي. كل الناس تريد السابة يا ناس، المريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، المريد حبابة. والله كل الناس تريد السابة يا زول، المريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، المريد حبابة. الناس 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 الناس، كل الناس تريد السابة يا زول، المريد حبابة. جروفتك ترابة ناس البريد حبابة. والعليف فرقيت شابة زول البريد حبابة. هاي جروفتك ترابة ناس البريد حبابة. والعليف فرقيت شابة زول البريد حبابة. أزارك وين الغابة، وين الغابة. أي من ذكرى العزابة يا ناس البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. الناس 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 تريد السابة يا زول، البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. سمع الخضرة في حيطان يا ناس، البريد حبابة. الروي انا ما عطشان يا زول، في حيشان يا ناس، بريد حبابة. الروي انا ما عطشان يا ناس، بريد حبابة. يوما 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 تقول يا انا ابيض الخدر طلال يا ناس، بريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، بريد حبابة. اي كل الناس تريد السابة يا زول، البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. الناس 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 الناس، كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. أي سمح الخضرة في حيضان يا ناس، بريد حبابة. الروية نمي عطشان يا زول، أي سمح المنقى في حيشان يا ناس، البريد حبابة. والروي أنا ما عطشان يا زول، البريد حبابة. يوما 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 تقول يا انا بيطلع الخضر طلعني يا ناس، البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا ناس، البريد حبابة. كل الناس تريد السابة يا زول، البريد
البريد حباب وكل الناس تريد الحباب يا ناس البريد حباب أقول يا الحلف بذات يا ناس البريد حباب أي غنى معاي حضر حفلات يا زول البريد حباب أقول يا الحلف بذات يا ناس البريد حباب والله غنى معاي حضر حفلات يا زول البريد حباب قال لي قال لي قال لي قال لي قال لي أصمامي فاتوا ذو العسل المغطر ذات يا ناس البريد حباب وكل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب كل الناس تريد انساب يا زول البريد حباب وكل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب اي الناس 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 كل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب وكل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب اقول يا الحلف بذات يا ناس البريد حباب والله غنى معاي حضر حفلات يا زول البريد حباب اقول يا الحلف بذات يا ناس البريد حباب اي غنى معاي حضر حفلات يا زول البريد حباب قال لي قال لي قال لي قال لي قال لي أصواتي فاتوا العسل المغطر ذات يا ناس البريد حباب وكل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب الله كل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب وكل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب كل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب وكل الناس تريد انساب يا ناس البريد حباب كل الناس